مفتخرة بإنجازات المملكة العربية السعودية، وأحب أقول لكل الوطن العربي كل عام وإحنا بخير والشعب السعودي بخير، وإن شاء الله نكون من إنجاز لإنجاز ومن تطور لتطور. فخورين بإنجازة المملكة ودام عزك يا وطن. نهني ونبارك لأبناء الشعب المملكة العربية السعودية بمناسبة اليوم الوطني، وعلى رأسهم الملك سلمان وولي عهده الأمين حفظه الله، ودام عزك يا وطن، وإن شاء الله يعود على أبناء هذا الشعب إن شاء الله يعني بالأمن والأمان وبالأفراح والمسرات بإذن الله إن شاء الله يا رب. دام عزكم يا وطن. أنا أشكر وطني المملكة العربية السعودية على إنجازاتها وعلى جميع مشاريعها، وأنا أعتز بأني وفخورة بأني سعودية. دام عزك يا وطن. دام عزك يا وطن. أحبك يا وطن.